محمد، شنو احوالك؟ اهلا. ظهر فيك سارح وبرشا قلق ها؟ والله سارح ومتقلق من حاجة مقلقني اللي في ال sommet بتاع المنقالة من فوق ناقص drapeau تونس. اكيد. وبصراحة يقلقني في drapeau تونس لازم يكون في ال sommet. اكيد. فوق راس الناس الكل. اكيد سي محمد، خلينا نقولوا ان القلق dégage ونمشيو مع بعضنا لبرنامج تيلي سينما. نمشيو تيلي سينما ومرحبا. ما تفضلوا معنا. عايشك. هي مرحلة مهمة جدا، ومرحلة انك تغرمك بالسينما، والناس اللي يجيوها مغرومين جدا بالسينما. وبعد الغرام هذاك كان يخلي الهاوي يشتغل بعفوية وببساطة، ويشتغل السينما على السجية كما قلت، وما فيهاش حسابات. سينما عندي وردة. مش الوردة يعني ولا خاطر ما خلطتش باش نلم حق long métrage نتاعي. مرة دوس كذا ناخذوا وردات الكل باش نجمعوا لك أكثر ما يمكن باش تعدي long métrage. نخلطوا سي محمد؟ يلزمنا نخلطوا. نحن سي محمد انا قاعدين ندوروا للي لقينا رواحنا بحذا الورد والجو الشاعري والجو الرومانسي، واكيد هوني كان نبداو في البلاصة هذه بالتحديد من نجم كان نذكرك باوقات وظروف تصوير فيلم الامير. احنا عدينا اشهر انا ومنى شويات، عندنا شويات هنا عند stand هذايا الاولاد هذوما في المكان هذا بالتحديد. في المكان هذايا بالتحديد، وخدمنا مع بعضنا كيفاش عاد منها شويات باش يولي نواوري. النقطة المشتركة بين فيلم السيدة وفيلم الأمير. شو هذا يا الأولاد؟ يا الأولاد. تو نساعدك تو نرجع لك. السلام عليكم. ايش تعمل خويا؟ السلام عليكم. تعمل الأولاد؟ كلم فيه. يا الأولاد coupez coupez. خويا عندي حاجة ما. تفضل خويا. عندي حق عطيهولي. المخرج السيد المخرج وين هو؟ فهمتني؟ أنا ولد السيدة. مرحبا بك. باهي. ايوه. ومرتي تتربش بيا وتعيط لي يا أمير. في الخدمة نتاعي بابا. في الخدمة نتاعي يقولوا لي dégage. تو كيفاش كيف بلاتو؟ عندي حق عندك عطيهولي. عيط السيد المخرج ترى عيط لي. يا ودي لا مخرج ولا خرج ولا دخل، نحب حقي. اديني حقي. نتفاهموا ما يسالش تحت الطاولة نتفاهموا. اعطيني يا خويا انت. الخدمة هذه الولاد. ايه انا خليت اسمي اسم العزوز اسمها السيدة ومرتي تعيط لي فهمتني ولا الامير، وفي الخدمة تاعي يعملوا لي dégage. وخي اسمع، كل واحد ما يخدمش خدمته باهي نقول له dégage. لا بشوية صعب. لا في هذيك معك يا خويا اعطيني حق وحقك. ما نعرف شيء يا خويا اتكلم بشوية. وين العدالة الانتقالية باش ناخذوا حقنا؟ وين؟ اعطيني حق. ايه هاي العدالة، هاي العدالة. اعطيني حق. وين؟ اعطيني حق الا باش نعفيها. ايه توا بص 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 بص. You are the one for me, for me, for me, formidable. بلاد ما تنتجش الصورة بتاعها بكل حرية، بكل حرية يعني، من غير قيود، من غير رقابة. بلاد باش تولي تجهل ذاتها. اذا كان واحد يجهل ذاته يعني يولي يجهل الطريق بتاعه ويجهل روحه. الى الملتقى.